لا، يعني اني كعراقيه ما راح اقبلها من عندك صراحه. يعني انا حجاوبك هجاوب واقول لك انت ما دامك هيك كاره الحشد وماخذ موقف، ليش ما انت رحت سويت لك فصيل وقاتلت وخلصتنا من هاي السالفه؟ كل يوم انتم طالعين الحشد الشعبي وجاي يقتل ويذبح بينا وما اعرف ايش يسوي بكم، بيبوكم، ما اعرف ايش يسوي انتم مثل ما تحجون. ايش بيك ويا الحشد؟ حاط نقرك من نقر الحشد. وانت شنو، محاميه مال الحشد انت؟ انا عراقيه. والعداني سب. اي، وانا شنو؟ شفتهم. بالسوداني يعني شنو؟ انا رحت لو لما شفتهم بنجلاديش. الناس شلون يقدموا الشهداء. اسمع سحر، ما لا حد يزاود على عراقيتي سحر، انا عراقي. لا. ابن البلد. على عراقيتك هذه. اكو خروقات بالحشد. عراقي وابن المحافظه. اسمعي، اكو خروقات بالحشد. اول واحد. لا تتبنين موضوع الحشد، انت اعلامية تطرحين السؤال وبس. لا. احنا نجاوب. لانه اسمعي، اول مرة نسبه الجريمة في بغداد يوم نسبه الجريمة في بغداد full، نسبه الكبسله في بغداد full، نسبه الطلاق يوميا 300 400. هاي مؤسسة البشير تقول نسبة الطلاق يوميا 400 500، نسبة الجرائم، نسبة الكبسنة، نسبة شو قام ياخذون دخل الطلاق بالحشد؟ شو؟ عمي، اقول لك نسب الجرائم في بغداد فظيعة، تقولي للرمادي. عمي، اذا 2 4 5 كبسنة على يعني هم، لحظة لحظة، يعني هم السنة ما عندكم انتم عصابات؟ سنة هالقد كلكم مواطنين، ليش هو منو داعش؟ مو ليش هو بغداد مو هو بغداد مو 80% سنة؟ الجوامع مالتكم. بغداد مو 80% سنة، احنا بدنا نحكي على ال 80 مو ولدنا، شنو تاكلوه كله؟ بغداد جيد. اي نعم، اي نعم. اي سحر، انت لا تتبنين الموضوع شيء، ترى انزعل عليك اني. الحشد سيء جدا وداعش اسوء. اكو فصائل بالحشد. اسمعيني، اسمع سحر. اكو بغير مواضيع، بغير حلقات. اسمعي اسمعي، اول مرة الحشد الشعبي العشائري طلع العبادي قال هذا ميم، هذا الرجال بن عندكم حشد عشائري بالمحافظات. إيه نعم. ماسك الارض تقرار صالح الفياض. خليني اكمل. هسه حشد عشائري الفياض العباس ابو فاضل، خليني اكمل. طلع العبادي نفس رئيس وزراء قال الحشد الشعبي ذول مال العشائر ناس تطوعوا على باب الله على مود يدافعون من على مناطقهم، فعليه اليوم بعد ما تنتهي المهمة كل من يروح لاهله، ماكو insurance، ماكو تامين على ذولي. ويمج ضيفك يعرف، اول مرة احنا ما نحكي على كل الحشد، نقول لك العبادي قال. قل لي عناصر مندسه والله العظيم ايدك، اما تحكي لي الحشد ويكبسل وقتل، لا ما اسمح لك شيخ. قل لي عناصر بالحشد اقول لك على عيني وعلى راسي. ولا انت شنو تقول لي ضابط ارتباط انت ويا الحشد ولا سحر؟ والله اتشرف. اسمعي، تتشرفين، انا ما اقبل اتشرف ويا ناس قتلوا مجرمين زنوا وذبحوا العالم. اذا انت تجاملين على مود تروحين لبغداد تخافين، انا ما اخاف. لا تخاف. انا لا اخاف ولا استحي من دولة ناس قتلوا مجرمين وما اتفاوض وياهم ولا اكو وثيقة سياسيه، واي واحد يوافق على الوثيقة السياسية ويوافق ويسوي تسويه بالعملية السياسية والحشد يصوم ويجول. مو قتله بهالدرجه اللي حاب. والله لا نسحب بالشارع، والله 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 والله. الحشد هو مقدس، وين اكو الجيش والشرطة مقدسين وكل الشيعة مقدسين. انا ما عندي الحشد مقدس. مو هذا كلامكم، جيش المالكي وجيش المالكي وخبصتونا بها، صار جيش مقدس. نعم، المالكي. على العموم الحشد الشعبي اليوم هيئة حاله حال جهاز مكافحة الارهاب، انقر بالبرلمان العراقي وموضوعه منتهي. وما جاي ترامب راح يكلم، ترامب طلع تصريح قال هسه انت اهل الانبار انتم مو اللي قاتلتوا. والله لا يذبحهم ترامب، والله الا بالقرف تصير، بس طولي بالك. لحظه، هسه قمتوا تبيعون بطولات باسم الامريكان، انتم مو قاتلتوهم على قوات احتلال، قوات احتلال هسه صارت. اخذوا 200 مليون، راحوا جابوا الامريكان علينا 200 حموله. احنا اليوم مو مشكلة عيب ناخذ فلوس، راح نجيبهم بلاش. بدقيقتين شيخ. راح نجيبهم بلاش. مو السيد اخذ 200 مليون من رامسفيلد وفوت الامريكان علينا؟ دقيقة. من وت علينا؟ منو صيح نسواننا؟ منو شنو؟ منو اللي جاب الامريكان علينا؟ احنا السنه. مو عيب، لا تخلينا نحكي. مو تطالبون بهم. مو عيب الدول العربية تسمعنا. هسه الاولاد يقول على سناب شات حتى من السعودية دا يتابعون، تخلونا ناس تتكشف فيها ناس. طبعا ابو جريدة الشرق الاوسط ابو السعودية من يشوف الشيعة يطعنون بعرض السنة اكيد راح ينتفض ويكتب. هذا الكلام ما مقبول من لا. شيعه عراقك. لا لا، انا ما اقصد على الشيعة، ذول السياسيين الشيعة. لا ما يصير. لا مو عيب، السياسيين الشيعة يطعنون بعرضنا، يطلعون بالتلفزيون يحكون على اعراضنا، طبعا ردة فعل تصير. اعطيني واحد حكى على العرض. كلهم. والله منو واحد؟ والله كلهم. لا تجمع لي، اعطيني واحد حكى على العرض. والله كلهم. مو هذول حموا عرضك بالانبار شيخ من منو عم؟ والله يخسون، والله ما يعرض، والله هم انتهكوا عرض العالم. هم باقوا ونهبوا وسلبوا وحرقوا. هذا البيجي وهاي شو اسمه تتبنيني موضوع الحشد. عيب هذا الحكي، ما مقبول. ترى المطار احجز. خلي يولون. انبار واحمي عرضك، هذا استاذ يحيى. انا عرضي ما تزاودين على عرضي انت سعر، لا انت ولا غير تزاود على عرضي. عرضي انا دافع عليه. هم راح زودوا علينا واخذوا فلوس من الامريكان وفوتهم على العراقيين، هم اللي اخذوا فلوس. استاذ يحيى، سؤال لحضرتك، سؤال لحضرتك استاذ يحيى. نعم. حشد الشعبي دخل محافظتك وانتهك اعراض المحافظة؟ اي نعم. يا ست سحر. اي نعم. الحوار والنقاش الان. جاوبني على سؤالي لو سمحت. يا ست سحر، هذا مو نقاش، هاي مو حلقة نناقش بها امور تخص المحافظة وتخص المحافظه. الحشد الشعبي دخل لمحافظتك اعراض المحافظة؟ جاوبني على هذا السؤال. الخروقات موجودة، نعم الخروقات موجودة، ولكن موضوع الانتهاك الاعراض انا لم اشاهد ولم يعني ارى بعيني او اسمع بشكل مباشر هناك انتهاك للاعراض من قبل الحشد الشعبي او غيره داخل محافظة الانبار.